خاوتي ومرحبا بكم في فيديو جديد. من حادثة تاع دار الايتام دوكا كاين حادثة الجزائر تحترق. يا خاوتي بزاف انا نشوفوا هاد الصوالح، انا نشوفوا صوالح ماشي ملاح هاد الايامات، وتبعوا هاد الفيديو حتى الاخر وما تنساوش اي واحد يعجبه هذا المحتوى وهو مهتم في تاع réaction ما ينساش يدير لي abonner، ما ينساش ال like باش ينتشر عبر العالم. ويلا نروح نشوفوا واحد la vidéo تاع واحد السيد يفهمكم بالتفصيل، يعني يوري لكم واش صرا. بصح انا ما نقدرش، يعني كي نوري لكم حرائق ما نقدرش نوري لكم حرائق. دوكا نفهمكم خاوتي، ما نقدرش نوري parce que اليوتيوب يحذف لي الفيديو، هذا ما كان. المهم نديرو هاد la vidéo موراها نتناقشوا، حطونا لكم في les commentaires. اللهم نعوذ بك من النار ومن حرها يا خوتي. والله غير امر مؤسف، امر مؤسف. يعني الانسان يشوف بلاده اللي عزيزه عليه، اللي هي الام الثانية، اللي هي الام الاولى، تقدر تقول تشوفها تتحرق تتحرق. انا كيما شفنا الفاجعة تاع الاطفال هذوك اللي ماتوا ربي يرحمهم، زدنا شفنا النيران راهم بزاف. والله غير امر غريب. يعني كل صيف، كل صيف نفس الحكاية. وشنو هذا العام بزاف. هذه من الجهة، وهي الصح هي صراحة يعني هي علميا انه السخانه راهي بزاف، كيما شعلت نار في la Norvège، في الاسبان، في فرنسا، في كندا، في الامريكان، في كاع العالم. السخانه كتضرب في الارض تشعل يعني الاشعة تاعها. ولكن الامر الثاني والله غير تحس كانه شغل غضب من الله، parce que رانا بعاد بزاف على ربي سبحانه، رانا بعاد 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 كما قال هذاك، ماشي على الدنيا، على ربي سبحانه رانا بعاد. اكثر الفحشاء، اكثر المنكر. راني نهضر على البلاد خاوتي، نهضر يعني راهم يصراو حفايس في البلاد هنايا في اوروبا ما مش يصراو. الله المستعان خاوتي. كيما سمعتوا يا خاوتي، ودوكا نروحو الاسباب اللي تسبب هاد الاحتراق في الغابات، اللي هو شغل par exemple تكون مع عائلتك وترمي قرعة تاع زجاج. il faut pas دير هكا parce que في الصيف هكا والسخانة بزاف، surtout مع الصهد، هاي تضرب الأشعة هذيك تاع الشمس، تضرب بزاف القرعة وتاعك فاهم، يصرا حريق وبزاف صوالح. هذا ما كان، surtout القراعي تاع الزجاج كي كثارو بزاف الغابات. Bon خاوتي نروحو لفيديو واحد اخرى تاع فيديو واحد اخرى تاع حرائق، نوريكم كاع واش صرا، بصح نفلوتي لكم الحالة. اخوتي partage قال ما تستغيث، اخوتي partage، نطلب من سيادة الرئيس يبعث لنا طيارات قال ما يشعلت. Partage اخوتي يا À part ça واش نقدر نقول لكم، الله المستعان. يعني كل صيف صرا هكا شغل، بصح هاد العام صرات ما كثر بزاف، صراو بزاف الغابات. قالمة، تلمسان. ايه يا خوتي الله غالب. دوك نروحو نشوفو الفيديو تاع اخبار، واعطوني نوريكم واش داروا في الاخبار، واعطوني رايكم في les commentaires، ناقشوني الموضوع في les commentaires. يلا. عن تغيير واقع بائس أنهك يومياتهم، يقف المسحوقون في المغرب في مواجهة مخزن الظلم والغطرسة، مؤمنين أن فجر الكرامة آت مهما طال ليل الطغيان. تواصل الاحتجاجات في مختلف المدن المغربية ضد سياسة نظام المخزن. نصيحة برك جماعة، اللي يجيب حق المواطن بالسكن والعدالة والعيش الكريم. محمد قيس. واصفين قرارات النظام المخزني بالمقصد، جدد المحامون رفضهم المطلق لمشروع قانون المهنة. إذا كنت تحب هذا المحتوى ما تنساش تهبط لتحت، ما تنساش دير لي abonner la chaîne، ما تنساش دير like باش ينتشر الفيديو عبر العالم، وما تنساش تاني تصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم وتدعي لخوتنا فلسطين ينصرهم على القوم الكافرين ان شاء الله. وما تنساوش تاني القادم افضل خاوتي، وغير جديد في هاد القناة، ودايما على 8 كل يومين على 8 تاع الليل فيديو. والسلام عليكم. ديروا abonner.